السلام عليكم الاخوان الاخوات، مرحبا بكم في هذا الفيديو، فيديو عاجل ان شاء الله. حاولكم partagez باش هذا الفيديو ان شاء الله يوصل للاخوان ديالنا والجماهير المغربية اللي كاينه في قطر، اللي تتعاني مشكل كبير من قضية ديال ال ticket راه ما كاينش. انا غادي نطلب منكم ان شاء الله من وراء الساعة 12 ديال اليوم حاولوا تدخلوا الموقع ديال الفيفا، ومن يحدوا لكم شكون النوع ديال الفريق اللي غتشجعوا اختاروا اسبانيا، ما تختاروش المغرب، باش يخرجوا لكم les tickets ديالكم ان شاء الله. وكذلك بغيت نبشركم ان ان شاء الله قبل من المقابلة ب3 سوايع ولا 4 سوايع، راه بالنسبة للفرق اللي كانت في المجموعة ديال المغرب والمجموعة ديال اسبانيا وتقساو، راه غادي غيديروا اعاده الرجوع ديال ال ticket، غادي يرجعوا من الموقع وغادي تحصلوا لهم بلا ما تزربوا، بلا ما تمشيو للسوق السوداء باش تطلبوا لكم اثمنه غالية، يعني 1000 دولار، 700 دولار، 800 دولار. حاولوا ما ديروش. حاولوا الاخوان ت partagez هذا الفيديو باش يوصل الاخوان ديالنا، ونتمنى التوفيق وبرافو عليكم لانكم تتشجعوا المغرب.